بسم الله الرحمن الرحيم. مرة تانية معكم دكتور محمد عفيفي وموضوع جديد من موضوعات الفوتوشوب. النهاردة هنتكلم عن الري كولر للصور الفوتوغرافية أو إعادة ضبط ألوان الصور الفوتوغرافية. في بعض المبادئ الأساسية اللي لازم نعرفها قبل ما نشتغل في إعادة ضبط ألوان الصور الفوتوغرافية. إيه هي أهم المبادئ دي؟ لازم نعرف أولا إن عندي نظامين لونيين مشهورين جدا بنشتغل بيهم دايما، نظام منهم خاص بالمطبوعات ونظام آخر خاص بالصور الضوئية. نظام المطبوعات أو نظام الطباعة بيتعامل بسيان، ماجنتا، يلو، والبلاك بيتضاف كلون رابع معانا. لكن في الصور الضوئية عندي في نظام الجرين والبلو والريد الار جي بي اللي احنا كلنا نعرفه. طبعا ممكن احصل على الوان الطباعة بمزج الالوان الضوئية، يعني الجرين مع البلو ممكن يديني السيان، البلو مع الريد يقدر يديني الماجنتا، الريد مع الجرين يقدر يديني اليلو، والعكس صحيح، اليلو مع الماجنتا اقدر احصل من خلاله على الريد، والماجنتا مع الصيان اقدر احصل من خلالها على البلو، والصيان مع اليلو اقدر احصل من خلاله على الجرين. بكل بساطة نقدر نحصل على الالوان كلها من مزج الالوان الاساسية، صيان ماجنتا يلو دي الوان اساسية، ريد جرين بلو برضو دي الوان اساسية. طبعا بيبقى في الوان ثانوية بينية ما بين الالوان دي بتنتج من الخلط بتاعنا. الدايرة دي محيط بتاعها بيديني الهيو بتاع الالوان المختلفة اللي احنا نقدر نحصل عليها. دي الوان الطيف المرئي، طبعا في طيف غير مرئي احنا لا نتحدث عنه، لكن احنا بنتحدث عن الطيف المرئي. فلما نتحرك من اليلو هنروح عند اللايم اللي هو الليموني يعني، بعد كده الجرين، ومن الجرين ممكن نروح عند التركواز، وبعد كده نوصل للصيان، ومن الصيان الكوبالت، ومن الكوبالت نروح للبلو، ومن البلو نروح عند الفايلوت، في البيربل في النص، في كمان ماجنتا، وهكذا. واحنا بنلف بنغير في الهيو. تغيير الهيو بيكون على محيط الدايرة، لكن تغيير الساتوريشن بيكون لو دخلت جوه الدايرة. الدخول الى داخل الدايرة بيبتدي يضاف على الالوان درجات رمادية، وبالتالي بيبتدي يقل الساتوريشن او التركيز. انا بس حبيت اتكلم في نقطة اساسية، وهي ان بالطريقة دي اقدر احصل على النظام اللوني CMYK من النظام اللوني RGB والعكس. طبعا في حاجات مهمة جدا، وهي ان زي ما انا كنت بلف حوالين الدايرة كده، لو رجعنا فردنا الدايرة دي هنشوف ان عندي الريد والاورنج واليلو والجرين والاكوا اللي هو المفروض انه السماوي، والبلو والبيربل الماجنتا. ده معناه اني بخلط الريد مع اليلو بحصل على الاورنج، واليلو مع اكوا او مع البلو يديني الجرين، والبلو مع الماجنتا ممكن يديني البيربل، او كمان البلو مع الريد يديني الماجنتا. والخلط نقدر نحصل على كل الالوان دي. درجات الوان الطيف المرئي اللي احنا كلنا نعرفها. في حاجة تانية كمان مهمة جدا لازم نعرفها، وهي اني في ضبط الالوان على الفوتوشوب انا المفروض ان عندي من قائمة ايمج في خيار اسمه adjustments دي فيها مجموعة كبيرة جدا من خيارات الضبط. ادي متقسمين عندي، ادي مجموعة اولى، مجموعة تانية، مجموعة تالتة، وهكذا في بعض الخيارات الاخرى موجودة عندي داخل الدروب داون منيو اللي احنا شايفينه. كمان في حاجة بقى مهمة، مع التطور الحاصل وتطوير برنامج الفوتوشوب بدأ يظهر عندي بانل اسمها adjustments دي موجودة عندي هنا 3 مجموعات. ال3 مجموعات دولت هم 3 مجموعات الرئيسية للضبط. أول مجموعة منهم خاصة بالتوناليتي، والتوناليتي هي درجة الإضاءة أو الظلمة أو الإعتام. يبقى من خلال التوناليتي الخيارات اللي موجودة عندي هنا هتتحكم في درجة الإضاءة أو الظلمة في أجزاء الصورة المختلفة. المجموعة التانية عبارة عن ايه؟ المجموعة التانية خاصة بالكولر، والكولر هنا يتعلق بالهيو اللي هو لسه كنا بنتكلم عنه، كونه اللون او ماهية اللون، والساتوريشن كمان اللي هو تركيز اللون. طبعا كنا بنكمل اللون او درجة اللون بالتوناليتي بتاعته، لكن هو خلاص احنا دلوقتي فصلنا التعامل مع التوناليتي في المجموعة الاولى. المجموعة التانية الخاصة بالكولر هنتعامل مع الهيو والساتوريشن لكل لون.
لو ظبطت الهيو ساتوريشن مع التوناليتي يبقى انا كده قدرت اتحكم في الثلاث محاور الرئيسيه لظبط اللون، اللي هي الهيو والساتوريشن والبرايتنس او اللايتنس بتاعه الصوره بتاعتي او بتاعه البيكسل بتاعي. في عندي هنا ثالث مجموعه وهي مجموعه السبيشاليتيز، والسبيشاليتي ديت اللي هي المفروض بعض الخيارات الخاصه او الاعدادات اللي بتدي بعض التاثيرات على الصوره الفوتوغرافيه. يبقى القائمه اللي احنا شايفينها قسمناها لثلاث مجموعات رئيسيه ممكن من خلالهم نتعامل مع الالوان في الصور الفوتوغرافيه. كمان عندي هنا الايكون دي لو فتحناها هنلاقي ادي الثلاث مجموعات. الايكون اللي موجوده في الادجستمنت لاير، يعني انا برضو اقدر اضيف اعدادات للضبط اللوني من خلال لاير معينه، وكنا اتكلمنا عنها قبل كده واحنا بنتكلم عن قائمه الليارات. فعندي ادي المجموعه الخاصه بالتوناليتي، ودي المجموعه الخاصه بالكولر، ودي المجموعه الخاصه بالتاثيرات الخاصه بتاعتنا او السبيشاليتيز الموجوده عندنا، نقدر نستعين باي جزء منها. ايه اللي موجود هنا فوق دي بقى كمان اعدادات تلوين خاصه، ان انا احط سوليد كولر او جريدينت او باترن للصوره بتاعتي. الاجزاء دي مهمه جدا، لازم نحطها في الحسبان ونبقى فاهمينها كويس جدا قبل ما نبدا نتعامل مع الصور بالتعديل. في حاجه كمان مهمه جدا لازم نكون عارفينها قبل ما نشتغل في التصحيح اللوني للصور، وهي الجري سكيل. الجري سكيل ده مهم جدا، اللي هو التدرج الرمادي. انا عندي هنا منطقه الشادوز وعندي هنا منطقه اللايتس. اللايتس هنا تبقى عباره عن طبعا اقوى درجه في الاضاءه هي اللون الابيض اللي موجود هنا، واقوى درجه في الاعتام هي اللون الاسود القاتم اللي احنا شايفينه هنا. ما بين الاسود وما بين الابيض في مجموعه من 256 لون تقريبا او 256 درجه لونيه من درجات الرمادي اللي احنا بنتكلم عليها وبنقول ان هي دي الميد تون. الميد تون اللي هي ايه؟ الدرجات المتوسطه او الوسطى اللي موجوده ما بين الهايلايت والشادوز. ايه اللي يهمني في الموضوع ده؟ اللي يهمني ان الفوتوشوب اداني بانل مهمه جدا اسمها الهيستوجرام. قال لي من خلال الهيستوجرام دي انت تقدر تحكم على الصور بتاعتك وتقدر تعرف توزيع الالوان فيها موجود فين. فلو كان عندي المنطقة اللي هنا ناحية اليمين فيها الرسم البياني زيادة أو المؤشر كتير، يبقى أعرف إن الهايلايت عندي في مجموعة كبيرة من الألوان. يعني الألوان اللي موجودة عندي موجودة في منطقة الهايلايت، موجودة في منطقة الألوان الفاتحة أو الإضاءات. لو لقيت العكس ولقيت إن الهيستوجرام مسجل عندي أكتر في الشمال، يبقى ده معناه إن الألوان موجودة عندي أكتر في منطقة الشادوز أو منطقة الظلال. طب لو لقيت ان التدرج موجود عندي، الارتفاعات موجودة عندي اكتر في منطقة الميد تون هنا، ده معناه ان الدرجات المتوسطة هي دي اللي مسجل فيها الالوان بدرجة اكبر. هنشوف طبعا الحاجات دي كلها لما نيجي نشتغل على الصور ونعرف مشاكلها، لكن انا حبيت بس في الاول كده ادي بعض الاسس والمعايير الهامة اللي احنا لازم نعرفها قبل ما نشتغل في معالجة الصور، عشان نقدر نفهم بيها الصورة اللي قدامي ديت. حتى لو مش بحكم عليها بعين المجردة او بخبرتي السابقة، اقدر استعين بالبانل الخاصة بالهيستوجرام عشان اقدر احكم على الصورة ايه اللي ناقصها او ايه اللي زيادة فيها من درجة لون، او ايه اللي محتاج يتغمق، ايه اللي محتاج يتفتح، ايه اللي محتاج يتظبط الساتوريشن بتاعه او التركيز بتاعه. كل ده اقدر احكم عليه من خلال الهيستوجرام مع طبعا خبرتي والتعامل مع الصور المختلفة. اتمنى يكون الجزء دوت واضح بالنسبة لكم، عشان هو مهم جدا عندنا في مجموعة الفيديوهات اللي جاية اللي هنتكلم فيها عن الكالر كوريكشن بإذن الله. استنوني إن شاء الله في الفيديوهات اللي جاية. أترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.